بالسلامة، مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة خاصة من برنامج لقاءات، اللي كما عودناكم لتغطية أهم الأحداث العقارية على الساحة الوطنية والعالمية. اليوم موجودين في أول معرض عقاري افتراضي تونسي للبعث العقاري. هذا المعرض يمتد من 29 ل 31 مارس 2019 لفيرتوال اكسبو باي طيارة، وهذه تعتبر فرصة للباعثين العقاريين لتقليص المسافات بين التونسيين في الداخل والخارج والفاعلين في قطاع البعث العقاري. فعلى امتداد 3 أيام يهتم المعرض هذايا في تقديم منتوجات العقارية للباعثين العقاريين في ظل الظروف الصعيبة التي يعيشها قطاع البعث العقاري والركود اللي يعيشوه. فكونوا معنا. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في حلقتنا الخاصة بأول صالون عقاري افتراضي في تونس. نرحب اليوم بسي ياسير الإسماعيلي الإدريسي، لو ديريكتور جينيرال دو جروب طيار السياسي. مرحبا بك. ومعنا زاد سي فهمي شعبان رئيس الغرفة النقابية للباعثين العقاريين. نبدأ بك سي ياسير، كنت تعطينا فكرة على أول صالون عقاري افتراضي، كنت تعطينا فكرة على الكونسيبت. هذا كونسيبت احنا جينا به en partenariat avec la chambre il y a à peu près quelques mois. Le digital il peut aider, le plus important c'est le digital pour نقربوا l'immobilier neuf من توانسة كاملين اللي في تونس اللي يمكنلهمش يجيو ان جور في ان صالون وتوانسة في البرة ومام الاجانب اللي يحبوا يستثمروا في تونس. دونك احنا في الميتي نتاعنا هو الديجيتال مقرب، باغ كونت ما نعرفوش فورسيمون تو لي سيكتور اندستريال. دونك خدمنا انورمون مع لا شامبر اي اون كريي لو كونسيبت هذا افيك ان بلوس جبنا لي ميور تكنولوجي انترناسيونال اللي كاينين في الدومين ديال الفيرتوال باش يكون لو صالون فيرتوال لو بلوس بروش بوسيبل دو ليكسبيريونس ريال، مي ان ميم طون يمكن له يتوشي كان ريتش، يمكن له يمثل دي ميليي d'internautes. يمكن depuis ce matin déjà وحلينا le salon techniquement déjà en fin de matinée, on est déjà près de 1500 visiteurs alors il y a personne dans la salle tawa, mais par contre ils sont tous connectés, où il y a déjà des centres de contact qui sont faits alors que le démarrage avait lieu. Donc très prometteur comme démarrage. On va voir pendant 3 jours ce que ça va donner. نبدا معك باللوث ياسير. كيف جت الفكره باش تخلقوا صالون افتراضي؟ هل ترى القطاع توا باللي يعيش فيه من صعوبات كل شيء هي الحاجه اللي شجعتكم باش تحلوا افاق جديده للباعثين العقاريين باش يكونكتيو مع عباد مش في تونس برك من خارج تونس، ولا كيفاش بالضبط جات الفكره باش تبداوا في الصالون هذا؟ هما les professionnels ils font des salons depuis longtemps. Le salon معروف depuis des décennies. Tous les métiers, le salon c'est un moment important de vente. En même temps, on est en contact avec beaucoup d'utilisateurs, في Tayara ou les autres marques نتاعنا. On a عرفوا ان les internautes aujourd'hui يحبوا يشوفوا كل شيء من تليفونهم. Donc من شفنا هاد les deux tendances, on va essayer de marier les deux tendances, c'est-à-dire en même temps نقربوا العباد من la promotion immobilière comme ils aiment, c'est-à-dire من تليفونهم ولا من البي سي نتاعهم ou qui soit n'importe quand تقريبا 24 heures sur 24. Et en même temps, on a le secteur. Donc, le khadamtna, c'est d'utiliser les technologies جدد, les tendances جدد ديال les utilisateurs, et en même temps les matcher avec les besoins ou les offres des promoteurs qui font du très très bon travail pour aider le développement du secteur. واضح. احنا نشوفوا تو لي بروموتور الكل سون كونيكتي. كيفاش لقيتوا تجاوب مع الباعثين العقاريين اليوم مع لوفرتور نتاع الصالون؟ راه في العباد الكل كونيكتي وكان عنده برشا تعرف بالضبط الكونسيبت. كيفاش لقيتوهم مع لي بروموتور immobiliers؟ Les gens le métier, en tout cas ça c'est le feedback نتاعنا, sont des gens qui sont très pragmatiques. Ce qu'ils veulent, c'est des choses اللي يربحوهم وقت ويجيبهم des contacts où ils peuvent aider المواطنين ولا الأجانب qui veulent investir. Donc, technologie, c'est un outil. On a mis à disposition évidemment des formations, on donne des formations en amont pendant la semaine. Et en même temps, il y a l'équipe Mtana qui est là, présente. Je pense que d'ici demain matin, l'équipe Mtana n'aura pas grand chose à faire
parce que déjà je vois في ساعة ولا ساعتين la plupart commencent à être connectés ou ça va très très bien. بالضبط. فماش نصائح قلتهم للبروموتور؟ ما تعرفوا احنا الانترنت مش كيما لو كليون ولا الحليف الريال، ديما الانترنت يدخل ويخرج. فماش نصائح قلتهم لهم البروموتورات باش يقعد الانترنت اكثر وقت معاهم؟ احنا ما عندناش نعطيهم نصيحه في الخدمه نتاعهم، ils ont besoin de ils font des salons depuis longtemps. احنا لازم نقدموا التكنولوجي باش تكون لا في ديال الانترنت ولا في ديال البروموتور اليوم كوم دابيتود. دونك خدمنا سور سي تكنولوجي باش يكون الشات اون لاين، لو تشات اون ديريكت، حلينا دي بور شاك بروموتور عنده الشانل فيديو نتاعو ممكن يدير ان كونفيرونس فيديو اون طون ريال اليوم مع نيمبورت كيل كليون. دونك احنا جبنا لا تكنولوجي، لكن التكنولوجي وراء الخدمه، سي با هي اللي ديفون، elle est là pour aider. اما النصائح سي فير كوم دابيتود واستعملوا التكنولوجي وعندهم مشكله وني لا. واضح. تنظيم مثل صالونات هذوما البروميير صالون فيرتويال في الموبيليي يفتح الشاهيه ل دوزوتر صالون في دوزوتر سيكتور. نعرفوا طياره مش كان ليموبيليي، فما بليزيور سيكتور. فماش نيه لصالونات من في دومينات اخرين، اوتوموبيل ولا حاجه. احنا في تيار اون ستارت اب. دونك في ستارت اب عندنا ان تروك اسي معروف، سي كو نفكروا بعيد ولكن نبداو صغير. Donc ça c'est la première édition. Aujourd'hui on est concentré sur la première édition. Ou déjà on est en train de se concentrer sur qu'est-ce qu'on peut faire comme deuxième édition يمكن de manière différente pour l'immobilier. Avec Sifahmi on a quelqu'un de ou là un métier اللي يتعاون معنا ويجاوب معنا. Donc on va travailler d'abord مع l'immobilier. Mais il y a des projets, l'automobile, l'emploi ou on a d'autres idées, mais حاجة بحاجة. سي بيان نحلموا مي خطوه ستيب باي ستيب. سياسي نشكروك. معنا زاد سي فهمي شعبان رئيس الغرفه النقابيه للباحثين العقاريين. سي فهمي مرحبا بك. قبل كل شيء وانت ولد الدار معنا في تونس العقاريه. سي فهمي اول صالون عقاري افتراضي نلقى شامبر مدعمته 100%. اسكو الظرف والا الفكره اللي عجبتكم باش فريمون ندخلوا في لا توندونس الجديده لو صالون فيرتويال؟ هو في الحقيقه فكره باهيه، معناها كيما قال سي ياسير، معناها بالعكس هذه تحل لنا افاق اكثر، واحنا خرجنا ومشينا وعندنا تجربه توا نتاع اكثر من 30 سنه نخرجوا معناها خارج تونس، ومعناها ما نجموش احنا نقولوا مشينا لباريس معناها ماهيش فرنسا الكل. فرنسا معناها ما شاء الله عندنا بريسك مليون جاليه تونسيه نتاعنا، معناها ما نجموش نغطيو معناها باريس ماهيش الكل. دونك ولي نمشيو مناطق اخرى. دونك الفكره هذه اللي هي فرضت روحها، معناها فرضت روحها بالنسبه لنا احنا، وهذايا معناها يزيد يعطينا افاق اكثر للمستقبل. ربما معناها نستناو ونشوفوا اذا ثم مطالب حتى من دول اخرى، معناها ثم جاليه تونسيه في دول اخرى تطلب باش نكونوا متواجدين، نشوفوا مع معناها البارتنير اللي هو معناها الطياره اللي هي يعني بارتنير نتاعنا. دونك احنا نشوفوا معاهم وتبارك الله عليهم. عندما تشوف ليكيب معناها في ظرف وجيز معناها ماهيش سهل، يقول لك صحيح هو التكنولوجيا موجوده لكن وراه ناس تخدم ليلا نهارا باش وصلوا اليوم، باش وصلنا اللي احنا فيه. ماهوش من السهل باش معناها اليوم قاعدين اليوم نشوفوا في الوخيات موجودين. ثم خدمه كبيره، وتعرف حتى بالنسبه للباحث العقاري بالنسبه ليه تجربه جديده، معناها باش يعطيك معلومه وباش يحضر المعلومه الكافيه مش بالسهل. واليوم ان شاء الله هذه التجربه الاولى بالطبيعه هذه مش ترجع بالفائده اكيد للباحث العقاري وبدرجه اخرى، واللي اهم هي الاقتصاد الوطني. اليوم معناها كون لو باتيمون فا تو فا، معناها اليوم كي تحرك انت القطاع هذايا وتخلق له مجالات جديده، معناها مجالات جديده، معناها كيما المجال هذايا معناها التكنولوجيا، كيفاش تستغل التكنولوجيا وتخدمها وتوظفها لفائده القطاع نتاعك. معناها ثم مجالات اخرى ربما نفكر فيها في المستقبل حتى معناها تعمل فائده للجميع وتحرك ويعطي دفع للاقتصاد الوطني ككل. خاطر اليوم البلاد في حاجه تنميه موارد الدوله بالعمله الصعبه وتنميتها زاد كيف بالدينار التونسي داخل تونس. احنا ما نستغناوش على المواطن التونسي، احنا بدرجه اولى نخدموا في المواطن التونسي داخل تونس وخارج تونس، لكن زاد بدرجه اخرى
لابد باش نستقطب المستثمرين ونفتحوا باب هدايا لا مجال لتضييع الوقت فيه، باب معناها السياحة السكنية. يلزم نفكروا مش معناها مش سكنوا في دار وتعطيه دار، لا يلزم تفكر كي تحب انت تفتح المجال هذايا ثم بنية تحتية كاملة، تفكر كيفاش تعطيه كارت سيجور نتاعو، تفكر كيفاش تحافظ عليه هنا داخل تونس. معناها هذايا اليوم مجال نتاع احنا قاعدين نخدموا، احنا نسعاو، زاد الدولة والحكومة يلزم تفكر في هذايا وتخدم هذايا، ويلزم زاد كيف مجلس نواب الشعب معناها يلزم هما كيف يفكروا في الشيء هذايا اللي فايت معناها الاقتصاد. يعني احنا اليوم قاعدين نخرج وقاعدين نخدم وقاعدين نعملوا ديزيفور، لكن ليزيفور منقوص. احنا وحدنا مجموش نخدموا، احنا نشوفوا كل دولة معناها اذا كان ثم اقتصاد ناجح راهو وراه دولة، معناها وراه حكومة، وراه معناها مجلس نواب معناها يدعم معناها الاقتصاد هذايا. معناها احنا نعملوا الله يبارك ومجهود وقوموا به، وما عمرنا ما رجعنا نهار وما وخرنا نهار معناها باش نخدموا القطاع نتاعنا والاقتصاد. لابد احنا نحبوا التشجيع من الدولة نتاعنا. هي شنو التشجيع؟ ما طلبنا شيء، ما ثم حتى تشجيع بالمال، هو التشجيع بالقرارات، القرارات الفورية، ومعناها ومش نقعدوا ننتظروا في قرارات اللي هي ما تطبقش زاده. دونك هذايا بصفة عامة احنا اليوم موجودين نحبوا نوصلوا للتوانسة داخل تونس وخارج تونس أينما كانوا. عندنا تعرف الخليج العربي، عندنا في قارة أفريقيا، عندنا في قارة آسيا، عندنا في القارة الأمريكية معناها شوف ما شاء الله، عندنا في اليابان، عندنا في الصين توانسة. دونك نحبوا نوصلوا لهم، وإن شاء الله بواسطة معناها الصالون الافتراضي معناها للمساكن الجديدة للعقارات الجديدة التونسي لأول مرة معناها في دولة عربية وأول مرة في دولة أفريقية، وما احناش قاعدين نشوفوا فيهم حتى في أوروبا برشا. أنا أي نجموا أي نصدروها، لما لا نجموا نصدروها. أنا بحكم عندي انتماء معناها للمنظمة الدولية للعقارات، ونشوف فيها الحقيقة ما مانيش قاعد نشوف فيها موجودة حتى في دول متقدمة. معناها هذه فكرة باهية، يعطيهم الصحة الساهرين واللي سهروا واللي ينشحوا معناها باش ينشحوا الصالون هذا، يعطيهم الصحة. واحنا ما عندنا كان هو نشدوهم ونعاونوهم، ويلزمنا معناها نقفوا معاهم، خاطر هذه ترجع بالفايدة درجة أولى كما نقول للقطاع وللبعث العقاري. احنا يعطيك الصحة سي فهمي، احنا نشوفوا في استبشار الباحثين العقاريين توا، واحنا كنا نعملوا في دورة توا نحسهم الباحثين العقاريين سو لو مومون باش ينجموا يدخلوا في كونتاكت ديريكت، مش كان مع التوانسة لهنا ولا غير التوانسة، مي باب كبير تحل لهم اليوم. ينجم يكون سي فهمي القطاع هذايا ولا الصالون هذايا بداية لانفراج أزمة القطاع والركود الكبير اللي يعيشه قطاع البحث العقاري اليوم. هو هذا ما نتمناه، هو ثم صحيح ثم ركود. وانت كنت صراحه سامحني حاجه بالك سي فهمي، انت كنت صراحه توا ولينا ما نبنيو بريسك الشطر اللي كنا نبنيو فيه، كنا نبنيو في 18000 ولينا نبنيو في 9000 وحده سكنيه، وصلنا 50%. نجم يكون بدايه الانتعاشه. هذا ما نتمناه، هذا ما نتمناه، اما زاد معاه يلزم ثم قرارات. معناها راهو ثم قرارات، واحنا يعني العالم كله تغير. احنا في اليوم في 2019 ما عادش في 2010. احنا كنا مواكبين 2009 و2010 و2011 كنا مواكبينه معناها بالقرارات وبالقوانين الموجوده. توا لابد باش معناها تاليه قرارات جديده، مش باش نصعبوا ومش باش نثقلوا على كاهل المواطن. معناها يلزم قرارات جديده معناها تجي لفائده المواطن. كما قلت ثم يعني ماهوش المجال باش نذكروا، ثم برشا قوانين اللي هي يلزمها تتدخل الدوله وتسهل المواطن، كما التيمام. ربما معناها المجال ماهوش وقته باش نحكي عليه. التيمام اللي اثقل كاهل الباعث العقاري واثقل معناها اثقل كاهل المواطن، والقدره الشرائيه اللي نتاع المواطن اللي تراجعت. معناها توا تقول لي انا نحب كباعث عقاري، احنا موجودين واني لا باش نخدموا وباش نحركوا، لكن انت زاد كيف الطرف المقابل يلزمك انت معناها تحرك معناها ثم قرارات تمشي، تاخذ قرارات ولو مره ولو صعيبه، تاخذ قرارات لفائده المواطن. كما التيمام اليوم نمشيو في 7.75 معناها، وتزيد الفري معناها
لي زاجيو بونكير لي فري فينونسي نتاع البنك نوصلوا 11 ونص 12. كيفاش اليوم تحب المواطن معناها كيفاش المواطن تحبه ياخذ دار معناها كيفاش معناها القدره الشرائيه ما تحملش نتاعو. ولهذا ثم قرارات تاخذها من الدوله هي مسؤوله عليهم ماهيش مسؤوليتنا احنا. تعرف اللي الدينار التونسي معناها الحاله نتاعو فين وصلت له. تعرف اللي معناها كي نقولوا الدينار طاح ونقولوا معناها ثم عندنا معناها المواد البناء. راهو المواد البناء ما يقفش عليها جور والسيمان والحديد واللي الاجر نتاع اليد العامله كي يطلع ما هو زيد ثقلوا. احنا مع تحسين وضعيته لكن هذا زاد نقراو له حسابه راهو باش تزيد معناها ثقلوا على معناها على الكو دو ريفيان. كيف معناها كي تثقل عليا تمام انا باعث عقاري وقاعد ناخذ في ارض ونبني كونستركسيون بواسطه قرض بنكي هذايا معناها وتزيد التمام معناها يطلع بالطبيعه مش نثقلوا نولي انا ما نجمش نخدم والمواطن ما ينجمش يشري. وهذا شكون يحلوا كان الدوله. اليوم قاعد الاسعار طالعه نتاع مواد البناء كما قلت مش المواد هذا قاعدين نستورد احنا في مواد مصنعه ونفس مصنعه ومواد اوليه المعامل معناها نجيو للسيراميك معناها يستوردوا في البريك معناها فهمت يستوردوا في الليماي يستوردوا في برشا يعني كل مصنع معناها نقول لك 60% معناها من المواد نتاعو هي مستورده. ولهذا واللي الحديد وكل الالومنيوم واللي قاعد الاسعار تطلع واللي معناها قاعدين يستوردوا في الشوديار وفهمت والنحاس بصفه عامه هذه الاسعار طالعه وقاعده طالعه. ولهذا معناها هي مسؤوليه الدوله باش تتدخل وباش معناها تعدل الامور هذه. واذا كان قات ثم حاجه تجاوزتها انا بالنسبه لي انا اللي هي ما تقدرش تمسها ثم تمام تنجم الدوله تاخذ قرار. والقرار هذايا معناها يكون بالطبيعه ممكن مؤلم ويقلقهم لكن سهل ياسر باش تاخذ تعمل خط تمويل. اي عندنا واضح ثم خط تمويل لابد من الدوله باش تاخذ قرار تعمل خط تمويل بنسبه تفاضليه زيرو. يا سيدي اي واحد تشجعه يحب يمشي ياخذ دار تحسب له تمام زيرو ويمشي ياخذ دار. وقتها تو تشوف التحريك نتاع القطاع خاطر هذا مونكا غاني. تو ذكرنا سيدي كنا نبنيو في 18,000 وحده سكنيه نبنيو تو في 9,000 سي مونكا غاني. ثم يد عامله واخرة التالي ثم مهندسين راهو المهندس المعماري ماهوش قاعد يخدم. المهندس من جميع اختصاصاته ماهوش قاعد يخدم. تعرف عندنا البيتون عندنا الالكتريستي عندنا الفلويد عندنا الفي ار دي يعني عندنا مكاتب مراقبه معناها تعطلوا تراجعوا في الخدمه نتاعهم. ثم مكاتب مهندسين معماريين قفلوا سكروا يا بروموتور ثم مقاولين ثم مقاول ستاف ثم مقاولين ناس اليوم تراجعت التالي. دونك القرار هذا خذوا يا دولة. أنا كنت نبني في 18,000 بنيت 9,000 ممكن غنية للدولة ما ثماش جباية معناها شنو الحل؟ الحل هي تعمل رولونس. أي دولة في أوروبا شوف احنا معناها أي دولة تدخل في أزمة اقتصادية تمشي تهز البنايات القديمة تهدمهم الكل وتعود تعمل رولونس. معناها احنا اليوم في يد الحكومة تاخذ القرار يا خويا خلي تي ام ام زيرو واعطي نسبة 3% معناها البنكة خليها تخدم البنكة وشوف انت اللي ياخذ دار شجعه. تو نرجعوا نبنيو 30,000 مسكن وتحد من البناء الفوضوي في نفس الوقت خاطر تو كي تسيبك ما هو البناء الفوضوي يتحل. دونك تحد منه وتعطي فرصة للاقتصاد باش يتحرك وباش تعمل رولونس. احنا للعلم راهو ثم اقتراحات اليوم قدمتهم لرئاسة الحكومة كيف السيد وزير التجهيز السيد رئيس الحكومة السيد وزير التجهيز وعطلوا. وعلى كل حال ان شاء الله ثم مجلس وزاري في شهر افريل اواخر افريل اللي هو يخص قطاع البناء واعطيناه الاقتراحات قديمة جديدة ثم مؤقتة اللي تحل الأزمة هذه وثم طويلة المدى ثم قانون يتعدى على مجلس نواب الشعب للمصادقة عليه. وهذايا احنا بلغناه وصلنا تكلمنا قلنا ثم كان دور الحكومة وما ثماش واحد يجي يفض هالإشكال هذا إلا الدولة والحكومة نتاعنا. للعلم معناها عندنا قروض معناها توصل 5,200 ألف ألف مليون 250 ألف مليون تونسي دينار تونسي
معناها هذوما عند الباحثين العقاريين قروض. دونك الدولة يلزمها تسرع، يلزم تاخذ قرار مناسب معناها حتى معناها تعمل ترجع تنشط القطاع هذايا. والقطاع هذايا راهو قطاع حي وحيوي وتخدم الناس الكل، تتحرك الناس الكل كيما تصب مطره الناس تتنعوش. كيف قطاع البناء راهو يحرك اي مشروع مش تبنيه، اي انجاز مشروع صغير مش تبنيه راهو مئات العائلات تستفيد منه. واضح سي فهمي. وانت بحذايا نستغل حضورك معايا ونرجو نحكيو على البروبليم دو تي في ا. تكون صراحه اللي حاولتوا ونجحتوا في تاخير لابليكاسيون دو 19% سور الباحثين العقاريين اللي ما عندهاش شركات جديده. فماش مساعي جديده لالغائها ولا مزيد تاخيرها لنسبه 19% هذه؟ هو في الحقيقه صحيح في قانون الماليه نتاع 2019 معناها وقع تاخير معناها روبورتي تي في من 2020 الى 2021 به. لكن احنا اليوم تشوف ثم عام انتخابي وتشوف معناها احنا ننتظر ان شاء الله بعد الانتخابات التشريعيه والرئاسيه بالطبيعه مش نتقدم لل 19%. ما يلزمهاش تكون، ما يلزمهاش. احنا اليوم نجحنا باش نزيدوا نثقلوا 19%. هذه احنا مش نطالب في المستقبل، نستناو في الحكومه الجديده في مجلس نيابي جديد معناها باش نوقفوا التيار هذا. احنا نمشيو اكثر من هكا. احنا بالنسبه لينا نمشيو في 7% وتبقى 7%. واحنا نشوفوا الدول المتقدمه الكل ما تفوتش. احنا اخيرا كنت في بلغاريا 4% تي في والتسجيل يعني 200 دولار التسجيل يعني فورفيتير. احنا عندنا اقتراحات كيف التسجيل زاد وال7% مقترحين وبعثنا الاقتراح اليوم. ديما نقولوا على 7% مش باش يكون اليوم على اساس معناها يصير في قانون ماليه جديد ان شاء الله او قانون ماليه تكميلي. لكن التي في 19% وقت الحاضر عندنا الوقت الكافي باش نجم نعترض عليه من جديد ونجم معناها نبلغ صوتنا من جديد ونشوفوا شكون اللي مش يحكم في المستقبل. سي فهمي شعبان نشكروك على حضورك معنا ورحاب صدرك والمعلومات الكبيره اللي عطيتها لنا. سي ياسير الاسماعيلي مشكور على رحاب صدرك زاده والمعلومات اللي عطيتها لنا، وان شاء الله من نجاح الى نجاح لطياره والجروب طياره وان جينيرال. هيك مشاهدينا نوصلوا الى نهايه حلقتنا اليوم من برنامج لقاءات. الى اللقاء.